الحقيقة يعني القعدة معك شيء ظريف كثير، خاصة مع الملل اللي بتبخه. ايه والله معك حق، ملل. ما ايه ملل، دير بالك تهور بس. يلا على جميع الاحوال عندي مشوار ضروري منها. وين رايح؟ مالك بالعادة تقط وتعمل مشاوير؟ في بنت جارتي موصيتني على دواء، رايح اجيب لها اياه بس. حلو، وليش قلتها هيك ومتحمس وعيونك برقوا؟ بصراحة يعني عم بحس حالي وكأني معجب فيها. طيب منيح منيح انك حاسس، بلشت تحس يعني. شو قصدك؟ قصدي انه بلشت تطلع من حياة الكيمياء وتفوت بالحياة الحقيقية. بلشنا تقفيل ما؟ لك لا والله لا عم اقفل ولا شيء، مبسوط لك من قلبي والله. ايه بس بسطك طالع على مسخرة ارام. هلا لا تبلش برانويا، قوم قوم روح كفي الطلبية وانا بدي اروح على المحل. رايح تلعب موسيقى؟ ايه بس ما راح اخذك معي يا زلمة. ليك صار بدها عدادة. شرف شرف.